قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أحبتي في الله، فحيا الله تعالى هذه الوجوه الطيبة، وأسأل الله تعالى الذي أكرمنا في سلسلتنا هذه أن يكرمنا وإياكم دائما على مشاهدة قناة مدني في سلسلتنا سلسلة نجوم الهدى. أحبتي في الله، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، وما زلنا في حديثنا عن قصة سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. ويقول في رواية أخرى: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في الله، هذه هي الحلقة الأخيرة التي نتحدث فيها عن قصة سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. اليوم نتحدث عن المؤامرة التي حيكت ضد سيدنا علي رضي الله عنه، والتي كانت تحت إشراف الخوارج الذين كانوا يدعون الورع ويدعون التقوى والصلاح. وقد حدثنا النبي عليه الصلاة والسلام عن فتنتهم، وقال إن الصحابة سيحقرون صلاتهم إلى صلاتهم من كثرة خشوعهم وتحريهم للخشوع والتقوى والصلاح، لكنهم في النار كما أخبر الحبيب صلى الله عليه وسلم، لأن عقيدتهم عقيدة فاسدة. لماذا؟ ما الذي فعلوا؟ إن الخوارج من أعظم ما قد وقعوا به هو التكفير، تكفير أمة المسلمين. كيف ذاك؟ لا يوجد عند الخوارج معصية كبيرة إلا تقتضي عندهم الكفر والقتل، فعندهم الذي يرتكب كبيرة من الكبائر قد كفر بالله بارتكابه الكبيرة والعياذ بالله، فوجب قتله. ليس يعني فقط كفر، لا، وإنما وجب قتله، لأنه على اعتبار أنه كفر فإنه قد ارتد عن الإسلام والعياذ بالله. هذا كان فكرهم، وهذا كان منطلقهم، وهذه كانت فتنتهم مع الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. ومن ضمنها سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، حيث وقع شهيدا إلى الله سبحانه وتعالى تحت أيدي هؤلاء الخوارج. حديثنا اليوم عن سيدنا علي، كيف حيكت المؤامرة عليه. ولكن قبل أن نبدأ بالحديث عن ذاك، ورد أحاديث تفيد أن سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه كان يعرف أنه سيستشهد، وأنه سيموت في العراق، بل ويعرف من قاتله بالضبط، من سوف يقتله. أفادت ذلك أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام التي تدل بمجموعها على النبوة وصدق نبوة الحبيب صلى الله عليه وسلم. من ذلك حديث الذي أخرجه الإمام مسلم في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان على حراء، هو وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير، كانوا على حراء، فتحركت الصخرة، إما التي كانوا يقفون عليها وإما كانت قربهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اهدأ، فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. هذه واحدة. طبعا هنالك روايات أخرى أيضا بغير صحيح مسلم تدل الرواية الثانية على أنه قال: اهدأ
فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. وكان معهم سيدنا عثمان وعمر أو عمر وعلي، الله أعلم حسب تلك الرواية. لكن هذه الرواية وهي في صحيح مسلم وهي الأثبت وهي الأصح التي تدل على كلام الحبيب صلى الله عليه وسلم: اهدأ فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. بالمقابل كان سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه قد آمن وأيقن بهذا الأمر، حيث أن صدره اتسع لكلام الحبيب صلى الله عليه وسلم، وعلم أن قاتله فلان ابن فلان وأنه سيقتل في العراق. بل إنه كان يحدث الناس بذلك، حدث عن ذلك في العراق. يروي أبو الأسود الدؤلي يقول: سمعت عليا رضي الله عنه يقول: أتاني عبد الله بن سلام وقد أدخلت رجلي في الغرز، فقال لي: أين تريد؟ فقلت: العراق. أي سيدنا علي رضي الله عنه يريد الذهاب إلى العراق، فعبد الله بن سلام سأله: أين تذهب؟ قال: أريد العراق. فقال: أما إنك إن جئتها ليصيبنك بها ذباب السيف، يعني سوف تقتل إذا ذهبت العراق. فقال علي رضي الله عنه وأرضاه: وأيم الله، يحلف بالله، وأيم الله لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبله يقوله، أي يقول لي سوف أقتل هناك. يقول أبو الأسود: فعجبت منه وقلت: رجل محارب يحدث بمثل هذا عن نفسه، يعرف أنه سيقتل ويذهب، عجيب هذا. قال: وحدث أيضا بالحديث هذا في ينبع، مكان اسمه ينبع، قبل توليه الخلافة. لمن كان في ينبع وقد أصابه مرض، فجاءه رجل يعوده وهو أبو فضالة الأنصاري البدري، جاءه يزوره في مرضه لسيدنا علي، فكان مرضه شديدا، فخشي عليه أن يموت في المرض. فكان جواب سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه: إني لست ميتا في مرضي هذا، إني لست ميتا في مرضي هذا أو من وجعي هذا، إنه عهد إلي النبي صلى الله عليه وسلم أني لا أموت حتى تخضب هذه من هذه، ويقصد لحيته أنها سوف تبتل وتخضب بالدم من هذه، من جبهته، سوف ينزل الدم من رأسه بعد أن يقتله حتى تخضب لحيته بدمه رضي الله عنه وأرضاه. وحدث هذا الحديث أيضا في الخوارج، وحدث به أصحابه أيضا رضي الله عنه وأرضاه. وقد جمع الإمام البيهقي رحمه الله تعالى هذه الأحاديث في كتابه دلائل النبوة، وجمعها أيضا الإمام الحافظ ابن كثير في البداية والنهاية، وكلها تدل على دلالات عظيمة. أولا تدل على صدق نبوة الحبيب صلى الله عليه وسلم، إذ إنه يخبر عن الله جل في علاه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، حديث الحبيب صلى الله عليه وسلم، فتدل على أن كلامه صدق ونبوءته وكلامه سوف يتحقق. ثانيا تدل على مدى تسليم وإيمان سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه بما أخبره الحبيب صلى الله عليه وسلم. إلى هذا هنالك روايات أخرى أيضا تدل على هذا أيضا. في رواية يقول سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه عن عبد الرحمن بن ملجم الذي سيقتله عليه من الله ما يستحق، قال: أما إن هذا قاتلي. أخبر من حوله من أصحابه، جاء مرة من أمامه عبد الرحمن بن ملجم قال لهم: إن هذا قاتلي. قيل: ما يمنعك منه؟ لماذا لا تقوم وتقتله أو تحبسه أو كذا؟ قال: إنه لم يقتلني بعد، كيف أحاسبه في جرم لم يرتكبه، ولكن أعرف أنه هو الذي سيقتلني. وقد طلب منه الناس أن يستخلف لما أخبرهم أنه مقتول، فاعتذر عن ذلك. فعن عبد الله بن واسع قال: سمعت عليا يقول: لتخضبن هذه من هذا، أي من رأسه، فما ينتظر بي الأشقى. قالوا: يا أمير المؤمنين فأخبرنا به نبير عترته. قال: إذا تالله تقتلون بي غير قاتلي، يعني لن تقتلونه. هم قالوا له: أخبرنا من الذي سيقتلك في القتل، يعني أناس آخرين.
قالوا له أخبرنا من الذي سيقتلك؟ نحن نبي عترته، يعني نفضي حتى نصل إلى أسرته. فقال إذن تقتلون بي أي بسبب غير الذي سيقتلني، لأن الله قدر أن يكون هذا وحكم وانتهى الأمر، لا تبديل لكلمات الله. قالوا فاستخلف علينا إذن، من تجعل لنا من بعدك؟ قال لا، ولكن أترككم إلى ما ترككم إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما ترككم، لم يستخلف النبي عليه الصلاة والسلام وأنا لا أستخلف. قالوا فما تقول لربك إذا لقيته يوم القيامة؟ قال أقول اللهم تركتني فيهم ما بدا لك، ثم قبضتني إليك وأنت فيهم، فإن شئت أصلحتهم وإن شئت أفسدتهم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إخوتي في الله، بهذا نكون قد علمنا أن سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه كان على علم تام واضح بتفصيل ما سيحدث له، أين سيموت، من سيقتله، وكيف يقتله، وماذا سيحصل له حتى تخضب لحيته من رأسه، كما أخبره بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. نأتي الآن إلى هذه المؤامرة التي كيدت، كيف بدأت وأين نشأت ومن هم الذين قاموا بهذه المؤامرة لقتل الصحابة رضي الله عنهم. هذا ما سنتحدث عنه الآن. قلنا إن سبب هؤلاء هم الخوارج، وبينا أن عقيدتهم أفظع ما فيها تكفير المسلمين وقتلهم، وهذا عندهم أهون من شربة الماء، ولكن العجيب أنهم يظنون بذلك أنهم يتقربون إلى الله عز وجل، والعياذ بالله. عقيدة المنحرفة والتمسك بها يدعي صاحبه أنه على صلاح وعلى تقوى، وأنه يتقرب إلى الله تعالى بقتل الصحابة أو بقتل من يرى أنه ظلم أو أخطأ أو كفر باعتقاده، والعياذ بالله. عبد الرحمن بن ملجم المرادي هذا واحد، والبرك بن عبد الله التميمي اثنان، وعمرو بن بكر التميمي السعدي ثلاثة، جلسوا يتآمرون على قتل ثلاثة من الصحابة، وهؤلاء هم من الخوارج. اجتمعوا هؤلاء الثلاثة، اجتمعوا فجعلوا يتذاكرون أمر الناس وحال الناس في وقت خلافة سيدنا علي رضي الله عنه وارضاه، وعابوا، بدأوا يعيبون على ولاتهم وأنهم يعني لا يحكمون بالعدل، وأنهم ثم ذكروا أهل النهر، وفي ذلك الوقت قتل منهم أي من الخوارج من قتل، فجعلوا يترحمون عليهم وقالوا ما نصنع بالبقاء بعدهم، كانوا من الصالحين قد ماتوا، لا فائدة من حياتنا بعدهم، فلو شرينا أنفسنا، وهنا بدأت فتنتهم، فلو شرينا أنفسنا وقتلنا أئمة الضلالة وأرحنا منهم البلاد. من أئمة الضلالة الذين يقصدون بهم؟ سيدنا علي رضي الله عنه، سيدنا معاوية رضي الله عنه، سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وارضاه. يقصدون أن هؤلاء أئمة الضلالة والعياذ بالله. فكر منحرف تماما. فحينها انبرى ابن ملجم يقول لهم أنا أكفيكم عليا، أنا أقتله، يعني أنا أكفيكم إياه. وكان من أهل مصر عبد الرحمن بن ملجم. وقال البرك بن عبد الله أنا أكفيكم معاوية، أنا أقتله. وقال عمرو بن بكر أنا أكفيكم عمرو بن العاص. جلس الثلاثة فتعاهدوا ألا ينكص أحدهم عن صاحبه الذي توجه إليه حتى يقتله أو يموت دونه. كل واحد منهم يتجه إلى ما قرر ولا ينكص على عقبيه، إما أن يقتل الذي أراد قتله وإما أن يموت دون تحقيق هذا الهدف. وأخذوا سيوفهم فبدأوا يسمونها، يضعونها في السم، فسموها واتعدوا ل17 من رمضان، يعني تواعدوا في اليوم الذي سيقتل فيه الثلاثة من الصحابة في نفس اليوم، كل واحد يتوجه في نفس اليوم يجب أن يقتل الثلاثة. وقصد كل رجل منهم الجهة التي يريد، فأتى ابن الملجم الكوفة
حيث كان سيدنا علي، فلقي أصحابه بالكوفة وكتمهم أمره، ورأى يوما أصحابا له من تيم الرباب، وكان سيدنا علي رضي الله عنه قد قتل منهم في ذلك الوقت عدة، فتذاكروا قتل النهر. عبد الرحمن بن ملجم التقى مع أناس في الكوفة من فرقته من الخوارج الذين قتل منهم سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه شلة أو فرقة أو جماعة منهم في معركة تسمى معركة النهر أو يوم النهر. فجعل يجلس عبد الرحمن بن ملجم مع هذا صاحبه الذي هو من فرقته، فيتذاكرون أحوال وذكريات الذين قتلوا في يوم النهر. فإذا به يلتقي معهم، أي من هؤلاء من بني تيم الرباب، مع امرأة اسمها قطام، وقد قتل أبوها وأخوها في يوم النهر. أبوها وأخوها قتلوا من الخوارج، كلهم من الخوارج والعياذ بالله. وكانت فائقة الجمال كما يروي الراوي. قال فلما رآها أخذت قلبه فخطبها، أعجب بها عبد الرحمن بن ملجم فخطبها، فلما طلب يدها قالت له: لا أتزوجك حتى تشتفي لي. فقال: وما تريدين؟ قالت: 3000 وعبدا وقينة وقتل علي رضي الله عنه وارضاه. تريد مهرها 3000 مع عبد مع قينة أي خادمة أو أمة، وقتل سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه. فلما سمع ذاك قال لها، وهو في الأصل جاء لقتل سيدنا علي، ما كان مجيء إلى هنا إلا لقتل سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، فقال: أما قتل علي فما أراك ذكرته وأنت تريدينني، يعني إذا كنت أمرتيني أن أقتل علي فأنت تعرفين أني سأموت، فإذا أنت لا تريدينني فكيف تقولين نعم؟ قالت: لا، بلى، التمس غرته، فإن أصبته شفيت نفسك ونفسي ونفعك العيش معي، أي التمس يتيه على حين غرة واهرب، اقتله وحاول أن تهرب، فإن قتلته وهربت شفيت غليلي وشفيت غليلك وعشت معي وخلاص، وإن قتلت إن مت، هي الآن تقول: فما عند الله خير من الدنيا وما فيها. فقال لها: والله ما جاء بي إلا قتل علي، فلك ما سألته، أنا أصلا لم آتي إلى هنا إلا لكي أقتل علي، لكن بما أنك أنت أيضا قلت لي ذلك فأنا أيضا قد زادت عزيمتي على قتله. قالت: سأطلب لك من يشد ظهرك ويساعدك، أي من أهلها أو من قومها أو من عشيرتها من الخوارج من يساعدك أيضا على تحقيق مأربك هذا. قال: وبعثت إلى رجل من قومها اسمه وردان وكلمته فأجابها، وأتى ابن الملجم رجلا من أشجع اسمه شبيب بن بجرة فقال له: هل لك في شرف الدنيا والآخرة؟ ذاك الرجل شرف الدنيا والآخرة ما هو؟ قال: وما ذاك؟ قال: قتل علي. قال شبيب: ثكلتك أمك، لقد جئت شيئا إبدا، هل تقدر على قتله؟ فقال له: أكمن له في المسجد، فإذا خرج إلى الصلاة الغداء شددنا عليه فقتلناه، فإن نجونا فقد شفينا أنفسنا، وإن قتلنا فما عند الله خير من الدنيا وما فيها. تخيلوا أحبتي هذا التفكير وهذا الانعزال والانغلاق وهذا الفكر المنحرف الذي يظن أن عقيدته سليمة وأنه في قتل صحابي من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام يكون بذلك يتقرب إلى الله تعالى، وأنه إذا مات وحتى لو لم ينجح فإنه إلى الجنة والعياذ بالله. قال: ويحك. من يقول هذا؟ شبيب ابن بجرة يقول لعبد الرحمن بن ملجم بعد أن أخبره أنه سيقتل علي، قال: ويحك، لو كان غير علي كان أهون، قد عرفت سابقته وفضله وبلاءه في الإسلام، وما أجدني أنشرح لقتله.
الآن هو يخبره نحن نعرف فضله وأنه ابن عم النبي عليه الصلاة والسلام وزوج بنته والنبي عليه الصلاة والسلام بشره بالجنة و فكيف تقتل؟ أنا لا أرتاح لقتله. هذا يقول شبيب ابن جمرة مع أنه أيضا من الخوارج. فهو أراد أن يعيد إليه أفعال سيدنا علي بأنه لا هو خرج عن الإسلام. قال أما تعلمه قتل أهل النهر العباد الصالحين؟ قال بلى. قال فنقتله بمن قتل من أصحابنا. حاول معه إلى أن اقتنع وأجابه إلى ما أراد. فلما كانت ليلة الجمعة وهي الليلة التي واعد بها ابن ملجم أصحابه على قتل علي رضي الله عنه وأرضاه ومعاوية رضي الله عنه وأرضاه وعمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه، أخذ سيفه ومعه شبيب ووردان الذين اتفق معهم على قتل سيدنا علي بن أبي طالب، وجلسوا مقابل السدة التي يخرج منها سيدنا علي رضي الله عنه للصلاة. فلما خرج علي رضي الله عنه نادى أيها الناس الصلاة الصلاة. ما إن خرج؟ قال فضربه شبيب بالسيف فوقع سيفه بعضاضة الباب، وضربه ابن ملجم على قرنه بالسيف. شبيب لما ضربه جاء بعضاضة الباب لم يصب سيدنا علي، لكن ابن ملجم أصابه فضربه على قرنه أي الله أعلم على رأسه، وقال الحكم لله لا لك يا علي ولا لأصحابك والعياذ بالله. قال وأما وردان فهرب ودخل منزله، فأتاه رجل من أهله فأخبره وردان بما كان فانصرف عنه وجاء بسيفه فضرب به وردان حتى قتله، أي من أهل بيته من قتل وردان لأنه هرب والعياذ بالله. وهرب شبيب في الغلس أيضا، وصاح الناس فلحقه رجل من حضرموت يقال له عويمر وفي يد شبيب السيف فأخذه وجلس عليه، فلما رأى الحضرمي الناس قد أقبلوا في طلبه وسيف شبيب في يده خشي على نفسه فتركه ونجا، فهرب شبيب في غمار الناس. وهذا يعني الناس هجموا وصاحوا وينادون، وذلك الرجل عويمر كان يريد أن يقتله، فلما رأى الناس هجموا خاف على نفسه فتركه وهرب. الآن نأتي إلى ابن ملجم الذي قتله وضرب سيدنا علي رضي الله عنه في رأسه. قال ولما ضرب ابن ملجم عليا قال سيدنا علي لا يفوتنكم الرجل ائتوني به. فشد الناس عليه فأخذوه قبضوا عليه. وتأخر علي رضي الله عنه وأرضاه في هذا الوقت عن الصلاة، وقدم جعد ابن هبيرة ليصلي بالناس، وهو ابن أخته أم هانئ، لأن أم هانئ بنت عم النبي عليه الصلاة والسلام هي أخت سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، هو ابنها اسمه جعد بن هبيرة. فأخذ يصلي بالناس، وقال سيدنا علي أحضروا الرجل عندي. قال فأدخل عليه، فقال له سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه أي عدو الله ألم أحسن إليك؟ قال بلى. قال فما حملك على هذا؟ قال شحذته 40 صباحا، أي سيفي شحذته 40 صباحا وسألت الله أن يقتل به شر خلقه والعياذ بالله. فقال سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه لا أراك مقتولا به ولا أراك إلا من شر خلق الله والعياذ بالله. ثم قال النفس بالنفس. سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه النفس بالنفس، إن هلكت فاقتلوه كما قتلني، وإن بقيت أو بقيت رأيت فيه رأيي. يا بني عبد المطلب لا ألفينكم تخوضون دماء المسلمين تقولون قد قتل أمير المؤمنين، ألا لا يقتلن إلا قاتلي، لا تقتلوا أحدا غير قاتلي. انظر يا حسن، التفت إلى ابنه سيدنا حسن رضي الله عنه، انظر يا حسن إن أنا مت من ضربتي هذه فاضربه ضربة بضربة ولا تمثلن بالرجل، أي لا تقطع فيه أجزاء من جسمه، ضربة بضربة تقتله وبس فقط. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إياكم والمثلة ولو بالكلب العقور والعياذ بالله.
هذا كله وكان في هذا الوقت ابن ملجم مكتوفا. فقالت له أم كلثوم ابنة سيدنا علي: أي عدو الله، لا بأس على أبي والله مخزيك. قال: فعلى من تبكين. فوق هذا هو يتبجح يخاطب ابنة سيدنا علي أم كلثوم رضي الله عنها. قال: فعلى من تبكين، والله إن سيفي اشتريته ب1000 وسممته ب1000. اشتريته ب1000 واشتريت سما له ب1000 وسممته به، ولو كانت هذه الضربة بأهل مصر ما بقي منهم أحد. ودخل جندب ابن عبد الله على علي فقال: يا أمير المؤمنين، إن فقدناك ولا نفقدك، يعني إن شاء الله لا نفقدك، فنبايع الحسن؟ هل نبايع الحسن بعدك؟ قال: ما آمركم ولا أنهاكم، أنتم أبصر. ثم دعا الحسن والحسين فقال لهما: أوصيكما بتقوى الله، ولا تبغيا الدنيا وإن بغتكما، ولا تبغيا على شيء زوى عنكما، وقولا الحق، وارحما اليتيم، وأعينا الضائع، واصنعا للآخرة، وكونا للظالم خصيما وللمظلوم ناصرا، واعملا بما في كتاب الله، ولا تأخذكما في الله لومة لائم. ثم نظر إلى محمد بن الحنفية ابنه من زوجته غير سيدة فاطمة رضي الله عنها فقال: هل حفظت ما أوصيت به أخويك؟ قال: نعم. قال: فإني أوصيك بمثله، وأوصيك بتوقير أخويك لعظيم حقهما عليك، فاتبع أمرهما ولا تقطع أمرا دونهما. ثم قال لإخوته: أوصيكما به، فإنه شقيقكما وابن أبيكما، وقد علمتما أن أباكما كان يحبه. وقال للحسن: أي بني، أوصيك بتقوى الله، خاصة لسيدنا الحسن لأنه كان يعلم أنه سيكون الخليفة من بعده. أوصيك بتقوى الله، وإقام الصلاة لوقتها، وإيتاء الزكاة عند محلها، وحسن الوضوء، فإنه لا صلاة إلا بطهور. وأوصيك بغفر الذنب وكظم الغيظ، وصلة الرحم، والحلم عن الجاهل، والتفقه في الدين، والتثبت في الأمر، والتعاهد للقرآن، وحسن الجوار، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، واجتناب الفواحش. ثم كتب وصيته رضي الله عنه وأرضاه، ولم ينطق إلا بلا إله إلا الله حتى مات رضي الله عنه وأرضاه. حينما توفي رضي الله عنه وأرضاه سيدنا علي، قام سيدنا الحسن والحسين وعبد الله بن جعفر بتغسيل سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، وكفن في 3 أثواب ليس فيها قميص، وكبر عليه الحسن تكبيراته. فلما قبض بعث الحسن إلى ابن ملجم فأحضره. بعدما توفي سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، طلب سيدنا الحسن أن يؤتى بعبد الرحمن بن ملجم الذي قتل سيدنا علي رضي الله عنه. فقال ابن ملجم في هذا الوقت لسيدنا الحسن: هل لك في خصلة، أي هل لك في فائدة؟ إني والله قد أعطيت الله عهدا أن لا أعاهد عهدا إلا وفيت به. يعني هو يظهر ورعه، أني أنا عاهدت أني إذا عاهدت الله عهدا أن لا أترك هذا العهد حتى أوفيه. ماذا يريد؟ قال: وإني عاهدت الله عند الحطيم أن أقتل عليا ومعاوية أو أموت دونهما. هذا ما عاهد عليه والعياذ بالله. فإن شئت خليت بيني وبينه، يعني اتركني حتى أقتل معاوية والعياذ بالله، فلك الله علي إن لم أقتله أو قتلته، ثم بقيت أن آتيك حتى أضع يدي في يدك. يعني يظهر له أنه صاحب تقوى وورع. أنا حلفت يمين أن أقتل سيدنا علي رضي الله عنه وسيدنا معاوية، فتركني حتى أقتل معاوية، فإن بقيت حيا جئتك فافعل بي ما تريد.
فقال له سيدنا الحسن والعياذ بالله كلام عجيب، فقال له سيدنا الحسن رضي الله عنه وارضاه لا والله حتى تعاين النار، ثم قدمه فقتله، وأخذ الناس فأدرجوه في بواري وكما في رواية وأحرقوه بالنار والعياذ بالله، والله تعالى أعلم. هذا ما حصل مع ابن ملجم في فعله مع سيدنا علي بن أبي طالب بعد أن قتله رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بهذا أحبتي نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا في الحديث عن سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، وقد ختمنا حديثنا بأنه استشهد رضي الله عنه وأرضاه. طبعا أما بالنسبة للبرك بن عبد الله فإنه لم يستطع أن يقتل سيدنا معاوية، وإنما أصابه في يده وشفي سيدنا معاوية رضي الله عنه وأرضاه وما استطاع ذلك أن يقتله. وأما عمرو بن بكر فأراد أن يقتل سيدنا عمرو بن العاص في صلاة العشاء، فكان سيدنا عمرو بن العاص قد أصابه مرض فخلف غيره في الصلاة قائد الشرطة، فذلك الرجل عمرو بن بكر قتل صاحب الشرطة أو قائد الشرطة ظنا منه أنه سيدنا عمرو، فحين ذاك قتل الرجلان ولم يستطيعوا أن يقتلوا سيدنا معاوية ولا سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنهما. بهذا نكون قد وصلنا إلى ختام حديثنا عن سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه. هذا أمير المؤمنين وابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وزوج بنته والد سبطي الحبيب صلى الله عليه وسلم سيدنا الحسن سيدنا الحسين، آل بيت النبي عليه الصلاة والسلام رضي الله عنهم جميعا وعن الصحابة أجمعين. أحبتي في الله، هذا هو دأبنا وهذا هو مقصدنا من سيرة الصحابة رضي الله عنهم والخلفاء الراشدين وسيرة الصحابة أجمعين، أننا نقرأ لنتعلم سيرتهم، ثم بعد أن نتعلم نمشي على خطاهم، لأنهم هم الصالحين، هم المفلحين، هم الذين فهموا الدين، وهم الذين اتبعوا الحبيب صلى الله عليه وسلم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي أكرمنا بهذه المجالس الطيبة تحت رعاية مركز الدعوة الإسلامية أن يكرمنا وإياكم دائما على الدعوة في سبيل الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سنة